مرة فاش تكون خرجتي ديك الورقة ديال التسجيل من السيت، غادي تديها هي وهاد الوثائق هادو. My imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. I do it all 'cause I'm feeling so good. I do it all 'cause I'm feeling so good. بالنسبة للتخصص هي تقني متخصص كيديرو هاد 4 الحوايج. تقني متخصص كيزيد هاد 3 إلا كان عندو. أدي 2 تصور ديالك، فوتوكوبي ديال لاكارت مكبر، زيد نتا فوتوكوبي آخر ما خاسر والو، دي عقد الازدياد اللي ما عندهمش لاكارت، نسخة من الدبلوم ولا شهادة مدرسية تثبت المستوى الدراسي. بالنسبة لتقني متخصص اللي ديجا قرا إجازة، يدي نسخة مصادقة عليها من شهادة الإجازة، نسخة مصادقة عليها من شهادة البكالوريا هذه ضرورية، نسخة مصادقة عليها من كشف النقاط البكالوريا. وفاش غادي تمشي للستية دي معك خلاص جميع الوثائق داكشي اللي تحتاجو باش تعمر الملف في ليستيا. غادي تحتاج المعلومات، رقم لاكارت، اي حاجه، كود مسار، اي تخربيقه من هذا الشكل ديه معك، ماشي توصل ليستيا وتكا. المهم كتعمر داكشي راه واضح. واحد الملاحظه هنا، 2017 2018 وهذا العام هذا كاينه فيه كورونا، اذا هاد التواريخ هادو ما يكونوش مضبوطين، حيت ممكن دير هنا 2020 وغادي يجي داكشي تقريبي، ولاني راكم عارفين كورونا ربجات كلشي. تبعوا معايا. عندنا كاليفيكاسيون تكنيسيان سبيسياليزي. غادي نشوفو البريانسكريبسيون اللي كديرو نتوما دابا، التواريخ ديال الانتهاء ديال التسجيل. بالنسبة للسبيسياليزي هو 24 شهر 7 2017، تكنيسيان 23 شهر 6 2017، كاليفيكاسيون 26 شهر 5 2017. إما التسجيل راه ديجا بدا. عادة التسجيل كيبدا في شهر 4، ولكن هاد العام هذا كاين استثناء بسبب كورونا. شوفوا معايا دابا الموداليتي. الكاليفيكاسيون او تكنيسيان تيكون سيليكسيون بار تيست. مورا فاش كتسجلو هذا كيتعطى لك ديك الوريقه اللي دفعتي ليهم ديال البري انسكريبسيون اللي خرجتي من السيت، كيردوها ليك وتيكون مكتوب فيها التاريخ نتاع متى دوز التيست. التيست تيكون ما صعيبش، بسيكوتكنيك، كلشي كينجح فيه، كنظن كلشي كينجح فيه. اما التكنيسيان سبيسياليزي تيكون سيليكسيون بار دوسي ولا ادميسيون ديريكت. سيليكسيون سبيسياليزاسيون حتى هي تكون ادميسيون ديريكت. سيليكسيون بار دوسي هي تيشوفوا هذاك الريليفي د نوت اللي عندك، الا جيب نقطه مزيانه كنظن كيديروا ادميسيون ديريكت. كانت نقطه طايحه 10 11 تيديروا سيليكسيون بار دوسي. كيفاش؟ كيدخلوا صحاب النقط المجهدين وتيبقاو هابطين. الا كانت ديك البرونش فيها غيسحابك 15 و 16 وانت تجيب 10 راه غادي يقصيوك. الا كانوا النقاط بادين 14 وغاديين هابطين غير 10 بحال قلتي يسحاب 11 و 10 كتار، راه كاين احتمال بانك غادي تدخل. التواريخ ديال الامتحان ديال بسيكوتكنيك بالنسبه للكاليفيكاسيون و تكنيسيان. التواريخ ديال افيشاج دو ريزولتا امتى يعلنوا على النتائج و كيتصلوا بيك فاش كتكون مقبول. كيصيفطوا لك ميساج للتليفون تيقول لك اجي سربيا اجي تسجل في الاستيا. الا تعطلتي على الوقت المطلوب غادي يزربوا عليك صحاب الحال. تقدر تلقى راسك لا ليست داتوند، وهذا هو التاريخ فاش كيحطوا لا ليست داتوند. تسنى الا كنتي لا ليست داتوند من الاولى
تسنى راه تقدر تدخل دغيا ترجع أضمي في هذيك الشعبة الأولى. الشعبة الأولى اللي درتي تحطات في لا ليست داتون، الشعبة الثانية تحطات في لا ليست دادمي. بغيتي هاديك الشعبة الثانية كانت عاجبك حتى هي كتمشي تخلص، ما كانش عاجبك كتسنى ما تطلع الشعبة الأولى لا ليست دادمي. هنا في الأخير التاريخ ديال الفورماسيون، انت كتبدا الفورماسيون وهاد التاريخ عادة ما كيتبدلش، واخا دابا في هاد كورونا هادي ما عرفتش واش يتبدل التاريخ ولا لا. اخر مرحلة في التسجيل فاش كيصيفطوا لك ميساج للتليفون كتمشي نيشان ليستية كتجري وكيعطيك واحد الوريقة صغيرة فيها واحد الريفيرونس ديال البي ام سي او، كتشدها خلاص دي معك التليفون باش توري ليه الميساج في انه راه انت علاش تصيفط لك الميساج، حيت راه شي مرات تيتكرر وتيقول لك باش عرف لك واش انت ولا ماشي انت. دي التليفون وقول ليه ها الميساج صيفطته ليا، تما النيت كيعطيك الوريقة ديال بي ام سي او، كتمشي لأقرب بي ام سي او تما كتشد الصف مع الإخوان، راه كتلقى البشر كتير لي في الليستية. المهم كتلقى الزحام كتسنى النوبة، كتوصل لك النوبة كتدخل كتوصل عندو كتعطيه الريفيرونس وكتخلصو على حساب واش تقنية متخصص ولا تقنية لتأهيل المتخصص، على حساب شنو درتي. هادشي بالنسبة لأول عام انت كتدخل. العام الثاني كتعاود تخلص، هادي كانت مخبريش ديك الساعة. باش وصل العام الثاني جينا ندخلو قالك ضروري التسجيل وهذا صدمونا. المهم تكون أول على العام الثاني غادي تخلص عاوتاني نفس الثمن. قبل ما تبدا التسجيل خاصك تمشي للمؤسسة اللي بغيتي تسجل فيها وتشوف واش ممكن تسجل، واش مازال المقاعد خاويين، واش كاينة الشعبة اللي بغيتي تسجل في مدينتك ولا خاصك تمشي لمدينة أخرى عاد دير هاديك الشعبة.